السلام عليكم البنات، السلام عليكم خواتاتي وصحباتي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هنا البنات انا كندير في البيتزا العشاء، قلت غادي نشاركها مع صحباتي طريقتي ديال البيتزا. هنا البنات غادي ندير ثلاثة البيتزات تقريبا كبار، ما نقولش راهم متوسطين، تقريبا كبار. المهم عندي هنايا كيلو ديال الطحين البنات، الطحين الحرش، درت الطحين اللي كنديروا به الخبز، راه الاكثرية فيه نخاله ماشي زعما الدقيق الرطب. المهم درت كيلو، درت عليه سميتو المهم شوية الملحة والخميره عادي، وزدت عليه شوية ديال الزعتر البنات، وزدت عليه نص كاس ديال زيت البلدية صافي، وعجنتها عادي بحال العجينة العادية. غير المهم عجنتها المرة الاولى وخليتها خمرات في العجان، وعاد درتها كويرات وخليتها تخمر عاود المرة الثانية. و voilà البنات هنايا راني خمرات ليا، قرصتها وخليتها عاود خمرات، مني قرصتها خليتها عاود خمرات، وهنايا صافي خمرات ليا المرة الثالثة هذه. صافي دابا غندير لها تقيبات باش ما تنفخ لياش، وغادي نبدا نعمر فيها بشوية بشوية. هنا البنات sauce tomate كانت عندي déjà موجودة، هذه sauce bolognaise مهم اللي كنديروا بها les pâtes، كانت عندي déjà موجودة، انا مدايرها بالكفته. المهم صوص عادية كيف ما كتصايبوا البنات، انا غير زيد عليها الكفتة وصافي. المهم راني درت هنايا la sauce، ولادي ما تيبغوش la sauce بزاف في البيتزا، درت la sauce وجالسه كندير في مهم سميتو الفلفله. عندي هاد الفلفله راها طايبه ماشي خضرة، مرقده، قطعتها هكا دويورات، درت ال saucisse. المهم عندي هنايا هذا القوق مرقد حتى هو غادي نقطعو وغادي نديرو. عندي الزيتون الخضر حتى هو قطعته. و voilà البنات غادي نزيد عليها شنو سميتو، يا ربي مشات لي السمية. voilà البنات كما تتشوفوا راني درت كاع الخضيره اللي عندي اللي غادي ندير، وهنا كتزيد عليها هذا مشات لي عاوتاني سميتو بوزروق البنات مرقد، مهم كيتشرى هكا حتى هو. وصافي غادي نزيد الفرماج من الفوق، ونجي نزيد شوية الزيت البلدية وشوية الزعتر من الفوق، وصافي وندخل الفران. وهنا البنات ملي خرجتها باقا سخونة زدت عليها شوية الفرماج من الفوق، لان داك اللي درت في الاول داب، وزدت عليها شوية زيت البلدية، كتجي زوينة هكا. و voilà صافي، وغادي نقطعها. هانتوما البنات غادي تشوفوا معايا، انا غادي نقطع وغادي تشوفوا معايا الداخل ديالها كيفاش داير، غزال الصراحة. هانتوما البنات شوفوا معايا، ما رقيقه ما غليظة، والمذاق غزال غزال غزال. وهنا على ما يطيبوا ليا البيتزات الاخرين اللي مازال في الفران، دزت ندير واحد الشليضه بالزربه. هنا عندي درت الخس، مهم درت فوق منه الخيار، فوق منه مطيشه قطعتها على جوج هاد les tomates cerises، وزدت عليها ال mangue حتى هو كان عندي طريف قطعته وزدته من الفوق. كيجي الصراحة زوين هكا ال mangue ولا التفاح ولا الليمون، المهم شي حاجة بحال هكا كيجي زوين في الشلاضه، كتعطيها واحد الحلاوة، مهم كتجي غزاله. وصافي غادي نزيد فوق منها pistache، وغادي نزيد واحد المكسرات كيكونوا هكا موجودين كنشريهم مخلطين، فيهم الزريعه، فيهم فلفله يابسة، فيهم اشنو عاود، فيهم هذاك الخبز مقطع صغيور، زدت سميتو الجلبانه عندي هكا مسلوقة حتى هي من الفوق. وصافي غادي نزيد شوية الملحة وشوية البزار وشوية الزيت البلدية، والله يجعل البركة. voilà كما كتشوفوا البنات الصراحة كتجي غزاله هكا، مزيج ما بين الحلاوة والملوحه، كتجي زوينة بزاف. voilà عشيوتنا هي موجودة، حشيوه بسيطة ودغيا كتوجد، والاهم كتعجب الدراري، البيتزا كتعجبهم، هما راه ياكلوا لي دابا البيتزا ما ياكلوش الشلاضه، mais ماشي مشكل راه فيها الخضرة، ودرت وحده بالخضره وحده مخلطه، المهم فيها الخضرة فيها ال saucisse فيها بوزروك فيها كلشي، وحده بالفرماج. وهنا البنات غنقول لكم نخليكم على فيديو ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه، نتمنى تكون دوزتوا معايا وقيت زوين ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وكنقول لكم شكرا البنات على الاشتراك ديالكم في القناة وعلى ال partage ديالكم، ما تنسونيش البنات بال partage surtout. شكرا وبسلامه، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه، à la prochaine ان شاء الله.